السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في درس جديد من دروس تعليم الكروشيه من وي. درسنا النهاردة إن شاء الله هشرح معاكم باترون لعمل مثلث جراني هنستخدمه كفرع زينة لشهر رمضان أو لأي طبعا مناسبة عندنا. كل سنة وانتم طيبين وينعاد عليكم الخير واليمن والبركات. المثلث بتاعنا زي ما احنا شايفين، هنشوف ايه الغرز اللي هنستخدمها فيه وهنشوف كمان ازاي هنطبقه. نبدأ نقول بسم الله الرحمن الرحيم. احنا عندنا في البداية هنا عندي دايرة اهي. الدايره دي اما نعملها دايره مكونه من سلاسل او نعملها دائره سحريه زي ما احنا شايفين. هنعملها دائره، هو المفروض طبعا ان احنا نعملها دايره مكونه من سلاسل 3 أو 4 سلاسل، بس انا دايما بحب اشتغل الشغل بتاعي بدائره سحريه. فعامه نشرح الباترون. الدائره بالشكل ده اهي، بتكون دائره مكونه من سلاسل. هو مش محدد لي العدد، احنا ممكن نبدأها ب4 سلاسل وليكن 4 سلاسل. انا هشتغل بدائرة سحرية. مش دايما بطبق على فكرة الباترون بشكل يعني مش هقول صحيح، مش زي ما هو هيقول بالظبط. هو مديني هنا شكل مبهم، مش قايل لي بقى اذا كانت سلاسل ولا قايل لي دي دايرة سحرية، فبالتالي انا اقدر اغير في الجزئية دي. هبدأها بدايرة سحرية. الدائرة السحرية بتكون الرمز بتاعها بالشكل ده، شكل حلزوني كده. دي دائرة سحرية. بعد الدائرة السحرية عندي الراوند رقم 1. بنرتفع ايه 1 2 3. العلامة دي علامة ايه يا جماعة؟ سواء دايرة فارغة او شكل بيضاوي كده دي سلسلة اهي. دائرة فارغة او شكل بيضاوي دي سلسلة. لو جه عملها لي دائرة مظللة وظللها كده دي منزلقة، اللي بنقفل بيها الشغل دايما او بنزين بيها الشغل بتاعنا، غرزة منزلقة. عندي هنا ايه؟ قلنا ان دي سلسلة، يبقى ارتفعت 3 سلسلة. بعد ال3 سلسلة قابلتني غرزة. الغرزة دي ايه اهي؟ حرف التي وعليه شرطة او الشرطة ونازل منها 1 وعليها لفة. دي نكتب تحت شوية اهو، تي وعليها لفة او شرطة ونازل منها 1 وعليها لفة. دي لفة واحدة اهي، غرزة عمود بلف دبل كروشيه. ارتفاعها بيكون 3 سلسلة. اشتغل كام غرزة عمود بلفة؟ ادي 1 2 3 و3 سلاسل الارتفاع هعتبرهم 1 عمود بلفة. يبقى هنا عندي في كل مجموعة 4 عمود بلفة. بعد ما اشتغل 3 عمود بلفة، وطبعا مش 4 لان هو ارتفع السلاسل واعتبرها 1، يبقى ال4 بتوعنا كاملين. اشتغل بعديهم 3 سلسلة. بعد ال3 سلسلة هيروح يشتغل 4 عمود بلفة كاملين بقى. عفوا، ليه يا رندا ما اشتغلش من البداية 4 كاملين؟ لان انا كده كده لازم ارتفاع. فبما اني ارتفعت ب3 سلاسل ما اقدرش ارتفع 3 سلاسل واعد بعديهم 4، هيبقى العدد معايا زيادة. انا عايزة العدد يكون مظبوط بالتمام. يبقى هرتفع 3 سلاسل واعتبرهم اول عمود عندي وبعد منه 3 عمود بلفة. لكن هنا خلاص دي مجموعة عادية جدا مش ما عندهاش ارتفاع، يبقى اشتغلت قبليهم 3 سلاسل وبعد كده 4 عمود بلف، بعديه 3 سلسلة. هرجع تاني هروح اشتغل في نفس الدايرة بتاعتي 4 عمود بلفة. دي 1 2 3 4. بعد منه ايه 3 سلسلة. يبقى الراوند الاولاني كله عبارة عن ارتفعت 3 سلاسل، اشتغلت 3 عمود بلفة داخل الدايرة بتاعتي هي، بعديهم 3 سلسلة وارجع تاني في نفس الفراغ 4 عمود بلفة، بعديهم 3 سلسلة، بعديهم 4 عمود بلفة، بعديهم 3 سلسلة. هنقفل بغرزة منزلقة في المكان ده اهو في 3 سلسلة ارتفاع. بعد كده المفروض ان انا هشتغل على الفراغات الزوايا بس. انا عندي 1 2 3 زوايا. طب هشتغل ازاي على الزوايا؟ انا عندي هنا الزاوية دي اقرب زاوية ممكن اشتغل فيها، برغم ان هي جاية من ناحية اليمين واحنا دايما بنشتغل عكس عقارب الساعة، يعني بنشتغل شمال. بس احنا هنشوف دلوقتي ايدينا هنمدها يمين شوية ازاي. اما ان انت تمدي ايدك وتشتغلي يمين زي ما هنعمل دلوقتي، او ان انت تمشي بمنزلقة على ال3 اعمدة دول لغاية ما توصلي يعني 4 منزلقة، لان ده هتمشي بمنزلقة هنا وبمنزلقة هنا وبمنزلقة هنا وبمنزلقة لغاية ما توصلي للفراغ وتبدأي تشتغلي الزاوية بتاعتك. بس اسهل لك انك طبعا تشتغلي زي ما احنا هنشوف دلوقتي. انا طبعا برتفع من المكان ده 3 سلسلة وهشتغل بعد منها 3 عمود بلفة
في المكان ده. في طبعا ان الزاوية دي لسه بقية الزاوية هكملها طبعا في نهاية الراوند لما اوصل للمكان ده تاني. بعد ال3 عمود بلفة هشتغل سلسلتين، بعديهم اروح للزاوية التانية. تعالوا بقى نشوف كل زاوية مكونة من ايه. الزاوية عندي مكونة من 4 عمود بلفة، دي 1 2 3 4 سلسلتين سلسلتين، يعني 4 سلسلة، يبقى 4 عمود بلفة 4 سلاسل تاني في نفس الزاوية 4 عمود بلفة، دي 1 2 3 4. يبقى الزاوية بتاعتي مكونة من ايه؟ 4 عمود بلفة 4 سلسلة 4 عمود بلفة. لو ناخد بالنا ان الزاوية اللي تحت دي انا اشتغلت فيها مرة واحدة بس، يعني المفروض لما اوصل للمكان دوت هشتغل تاني في نفس الزاوية دي 4 عمود بلفة و4 سلاسل، واقفل بعد كده هنا بغرزة منزلقة. بمشي بعد كده بعد الزاوية بسلسلتين واروح اشتغل الزاوية الثالثة اللي هي دي 4 عمود بلفة 4 سلسلة 4 عمود بلفة وبعديهم سلسلتين، واروح اكمل بقى الزاوية اللي احنا الاولى اللي احنا ما كملناهاش في بداية الراوند. السطر اللي بعده بردك هي نفس الحكاية. المفروض ان انا بشتغل في الفراغات بس. اول فراغ بيقابلني هو طبعا اللي على اليمين دوت، هجيب ايدي يمين شوية وهشتغله، هرتفع 3 سلسلة واكمل بقى 3 عمود بلفة بالشكل ده، ودي طبعا زاوية من الزوايا وهنكملها في نهاية الراوند زي ما حصل في السطر 2. بعديها 2 سلسلة. هنلاقي ايه الفراغ اللي هيقابلني بدأت عدد الفراغات تزيد. في فراغ هنا في النص، هو مش زاوية من الزوايا، الزوايا بس بشتغل فيها مرتين زي ده كده، ان 4 عمود بلفة وسلاسل و4 عمود بلفة. لكن لما بتجيلي مكان فراغ مش زاوية بشتغل بس 4 عمود بلفة مرة واحدة. ادي 1 2 3 4. بعديه سلسلتين اللي هيقابلني ايه؟ دي زاوية، الزاوية بنشتغل فيها مرتين. هشتغل 4 عمود بلفة 4 سلاسل 4 عمود بلفة اهو، دي زاوية يعني اشتغل مرتين. ادي 1 2 3 4 عمود بلفة دي اول مرة، وبعديهم 4 سلسلة وبعديهم 4 عمود بلفة تاني بالشكل ده. بعد كده سلسلتين هيقابلني فراغ عادي هشتغل فيه 4 عمود بلفة، سلسلتين هيقابلني الزاوية هشتغل فيها مرتين، بعديها سلسلتين فراغ عادي هشتغل 4 عمود بلفة بس، سلسلتين وهروح اكمل بقية الزاوية بتاعتي. بعد كده هقفل بمنزلقة في المكان دوت وارتفع 1 2 3 واكمل في الفراغ دوت. المفروض دي زاوية اهي 3 عمود بلفة علشان نكمل الاربعة. اول 3 سلاسل هما الرقم 4 معايا، بعديهم سلسلتين هلاقي فراغ عادي. الفراغات العادية هنا بقوا 2، زادت خلاص المساحة معايا. كل سلسلتين باخدهم مسافة تحت بيدوني فراغ زيادة فوق بشتغل فيه. هشتغل فوق هنا الفراغ العادي دوت 4 عمود بلفة يعني مرة واحدة، سلسلتين عندي فراغ بردك عادي هشتغل 4 عمود بلفة، سلسلتين هبص الاقي هنا زاوية هشتغل في الزاوية مرتين هي. هرجع بقى في النهاية خالص بكمل الزاوية الأخيرة عندي هنا، وبعد كده بقفل بغرزة منزلقة. طيب انا عايزة اشتغل منين في السطر ده الأخير؟ عايزة اشتغل من 3 عمود. انا هنا ارتفعت قفلت بمنزلق فوق اول عمود في 3 سلسلة، همشي بمنزلقة كمان فوق تاني عمود، وهمشي بمنزلقة كمان فوق 3 عمود، ومن 3 عمود برتفع سلسلة واشتغل غرزة حشو في المكان ده. بعد ما بشتغل غرزة حشو ما باخدش اي سلاسل زيادة، وبروح مباشرة اشتغل في المكان ده 1 2 3 4 5 6 7 غرزة عمود بلفة داخل السلسلتين دول. بعد كده هروح للعمود رقم 3 تحت هنا وهقفل بغرزة حشو. هرجع تاني السلسلتين هشتغل فوقيهم 7 عمود بلفة واقفل في 3 عمود بغرزة حشو، وهكذا بقى الراوند بتاعي كله. بمشي المكان اللي جاي ده كمان 7 عمود بلفة واقفل هنا بغرزة حشو في 3 عمود. باجي بقى في الفراغ اللي هنا عند الزاوية دي بشتغل كام عمود؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 عمود بلفة. الاختلاف اللي ما بين ال3 زوايا، الزاوية دي والزاوية دي والزاوية دي، بشتغل فيهم 11 عمود بلفة، وبقفل بردك هنا بغرزة حشو في 3 عمود، وهكذا بكمل لغاية ما اوصل طبعا للزاوية دي بشتغل 11 عمود بلفة، وارجع تاني اشتغل 7 في كل فراغ واقفل بغرزة حشو في 3 عمود، وبعد كده في الزاوية الأخيرة 11 غرزة
عمود بلفة، وبعد كده بروح قافلة هنا بغرزة منزلقة في غرزة الحشو دي. تعالوا بقى نطبق بسرعة مثلث الجراني بتاعنا. عملنا السنة اللي فاتت مثلث جراني، بس طبعا ما كانش بالشكل دوت، كان باترون تاني، وما شرحناش الباترون كمان بتاعه، اشتغلناه على طول. اول حاجة اتفقنا هنشتغل بدايرة سحرية. هجيب الخيط بتاعي واسيب مسافة من الخيط، وهلف على ايدي بالشكل ده حرف الاكس، وهلف ايدي الناحية التانية، هدخل من تحت اللفة الاولى وهسحب اللفة التانية بحرف الابرة. هخرج الخيط من صباعي واتأكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدايرة السحرية بتاعتي اهو. هرفع الخيط المتصل بالبقرة واحافظ دايما على طرف الخيط القصير ده ما يفلتش مني خالص. علشان اقفل الدائرة السحرية بتاعتي هرتفع سلسلة، السلسلة دي بنقفل بيها الدايرة السحرية. المفروض ان انا ارتفع بعد كده 3 سلسلة. طيب هرتفع 3 سلسلة بعد السلسلة دي، ولا هعتبر السلسلة دي من التلاتة الارتفاع؟ هعتبر السلسلة دي من التلاتة الارتفاع، يعني هرتفع بعديها كمان سلسلتين، 1 2. اشتغل ايه بعد كده في الباترون؟ اشتغل 3 عمود بلفة داخل الدائرة السحرية بتاعتي او الدائرة بتاعتي ايا كانت، سواء بقى سحرية او بسلاسل. الف الخيط وهدخل اشتغل عمود بلفة، الف الخيط واخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين، معايا حلقتين الف الخيط واخرج منهم. هنشتغل كمان عمود بلفة، المفروض ان احنا نشتغل 3. مراجعة سريعة على غرزة العمود بلفة، بيكون معايا حلقة على الابرة، الف الخيط بيبقى معايا حلقتين، هدخل الفراغ اللي هشتغل فيه، هلف الخيط واخرج من تحت بيبقى معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقى حلقتين، هلف الخيط واخرج منهم. كده عملنا 3 عمود بلفة، المفروض يكون معانا 4. هدخل واعمل ده رابع واحد. ايه بعد ال4 عمود بلفة؟ عندي 3 سلاسل، طرف الخيط بشده بضيق طبعا سنتر الدايرة، 1 2 3. بعديهم 4 عمود بلفة تاني في نفس الدائرة بتاعتي، كده 1 2 3 4. بعديهم 3 سلسلة، 1 2 3. تاني هكرر 4 عمود بلفة، 1 2 3 4. ايه تاني بعديهم كمان 3 سلسلة. طيب بعد ال3 سلسلة نقفل بقى سنتر الدايرة بتاعتي خلاص. بعد ال3 سلسلة احنا عندنا 3 زوايا، يعني 3 سلاسل متكررة 3 مرات اهم. هقفل بغرزة منزلقة في ثالث سلسلة ارتفاع انا ارتفعتها، 1 2، دي التالتة اهي. طيب المفروض ان انا اشتغل في زاوية من الزوايا. هل يا ترى هتمشي بقى بمنزلقة فوق الاعمدة دي كلها لغاية ما توصلي للزاوية دي، ولا هتبدأي تشتغلي من الزاوية دي؟ الزاوية دي طبعا اقرب لي. هرتفع من نفس المكان اللي انا فيه 3 سلسلة، 1 2 3. المفروض ان انا ارتفع واشتغل كام؟ بعديها 3 عمود بلف، وهلف الخيط وهدخل، هاجي بايدي كده للخلف، هشتغل في الزاوية دي كمان 3 عمود بلف. ادي 1 2 3. انا كده اشتغلت نص الزاوية، ولسه هكملها لما اوصل لنهاية الراوند. بعد كده سلسلتين مسافة، ادي 1 2، وهروح للزاوية التانية اهي، واشتغل مرتين. هشتغل مرة 3 عمود بلفة، ادي 1 2 3. بعد ال3 كام؟ بعد ال3 عندي 4 سلسلة، 1 2 3 4. وادخل تاني في نفس الفراغ او الزاوية اشتغل كمان سوري، المفروض ان انا اشتغل 4 عمود بلفة، اسفة عفوا. كده 3 يبقى 4. بعديها 4 سلسلة، 1 2 3 4. هرجع تاني في نفس الفراغ اشتغل 4 عمود بلفة، ادي 1 2 3
4. بعديه سلسلتين، 1 2 اهو. احنا فين؟ احنا هنا. هتقابلني الزاوية دي، هروح اشتغل فيها 4 عمود بلفة، 4 سلسلة، 4 عمود بلفة. 1 2 3 4. بعديهم كام؟ 4 سلسلة. 1 2 3 4. تاني في نفس الزاوية 4 عمود بلفة. دي 1 2 3 4. هنمشي بسلسلتين، هتقابلني الزاوية دي اللي هي الأولى. احنا اشتغلنا نصها طبعا، فهشتغل فيها كام؟ هشتغل 4 عمود بلفة. ادي 1 2 3 4. وبعديهم 4 سلسلة. 1 2 3 4. طيب انا كده كده اشتغلت خلاص ريدي، اشتغلت الجزء الاول من الزاوية. يبقى هروح اعمل ايه؟ هقفل بغرزة منزلقة في ثالث سلسلة ارتفاع انا ارتفعتها بالشكل ده. عندي الزوايا الثلاثة، ادي 1 2 3. بس مع الزوايا الثلاثة حصل ايه؟ حصل عندي في فراغ هنا وفراغ هنا وفراغ هنا، في كمان 3 فراغات زيادة. بدل ما انا كان معايا 3 بس من الفراغات، بقى معايا دلوقتي 6. في كل سطر طبعا هنرتفعه هيزيد عدد الفراغات اللي معانا. طيب الراوند اللي جاي هنشتغله ازاي؟ ده رقم 3 اهو. هرتفع 3 سلسلة من نفس المكان اللي انا فيه. 1 2 3. هرجع تاني لورا اشتغل كمان في الفراغ الاولاني دوت 3 عمود بلفة عشان يبقى العدد معايا 4. ادي 1 2 3. بعديه كام؟ بعديه سلسلتين. 1 2. اللي هيقابلني ده ايه؟ زاوية؟ لا مش زاوية. اللي هيقابلني ده فراغ عادي جدا. الزوايا بس اهي، دي زاوية دي زاوية دي زاوية، لكن الفراغات الثلاثة دول مش زوايا. الفراغ اللي في النص بشتغل فيه 4 عمود بلفة بس، مش مرتين، مرة واحدة بس. ادي 1 2 3 4. بعديهم سلسلتين. 1 2. هيقابلني زاوية، الزاوية اهي بشتغل فيها مرتين. 4 عمود بلفة، 4 سلسلة، 4 عمود بلفة. دي 1 2 3 4. برجع 4 سلسلة. 1 2 3 4. تاني في نفس الزاوية بشتغل كمان 4 عمود بلفة. ادي 1 2 3 4. وبعد كل فراغ بشتغله بشتغل سلسلتين. الفراغ اللي هيقابلني ده ايه؟ زاوية؟ لا مش زاوية، ده فراغ عادي، يعني هشتغل فيه مرة واحدة. ادي 1 2 3 4 عمود بلفة مرة واحدة، مش هكرر تاني. بعديهم سلسلتين. 1 2. هتقابلني ايه بقى؟ هتقابلني فعلا زاوية. هروح اشتغل فوق الزاوية ايه؟ 4 عمود بلفة، 4 سلسلة، 4 عمود بلفة. ارجع سلسلتين، هلاقي هنا فراغ عادي اشتغل فوق منه 4 عمود بلفة. بعديه سلسلتين. بعد السلسلتين هلاقي ايه؟ بقية الزاوية اللي هي الاولى هشتغل 4 عمود بلفة داخلها، وبعد كده 4 سلاسل واقفل بمنزلقة. طبعا هرجع لكم في نهاية الراوند ونكمل مع بعض. رجعت لكم تاني بالشكل ده. خلاص وصلت لنهاية الراوند دوت. اتفقنا في النهاية بشتغل في الزاوية الأخيرة دي 4 عمود بلفة، 4 سلسلة، وبعد كده بقفل بمنزلقة في ثالث سلسلة ارتفاع في الجزء الأول من الزاوية بالشكل ده. السطر اللي جاي هو تكرار بالظبط للسطر اللي فات. برتفع 3 سلسلة. 1 2 3. انا هشتغل في الزاوية الاولى دي، هرجع لورا كده اشتغل فيها 3 عمود بلفة، وهعتبر ان ده طبعا اول جزء في الزاوية دي. ادي 1 2 3. 3 عمود بلفة و3 سلاسل ارتفاع، يبقى الاربعة بتوعي. بعديهم سلسلتين. 1 2. هيقابلني ايه؟ هيقابلني فراغ عادي. في الفراغ العادي بشتغل ايه؟ مرة واحدة بس 4 عمود بلفة. بعديه سلسلتين، وبعد كده هلاقي فراغ عادي.
هشتغل فيهم 4 عمود بلفة، هعمل سلسلتين واروح الاقي دي زاوية، الزاوية بشتغل فيها مرتين زي ما احنا شايفين اهم، 4 عمود بلفة، 4 سلسلة، 4 عمود بلفة. هرجع هلاقي زي ما احنا شايفين سلسلتين، وبعد كده زاوية مش زاوية، سوري يا جماعة، فراغ عادي بشتغل فوق منه 4 عمود بلفة، وارجع سلسلتين و4 عمود بلفة لان ده فراغ عادي. فوق الزاوية هعمل مرتين 4 عمود بلفة، 4 سلاسل، 4 عمود بلفة. هرجع تاني الاتجاه دوت، هنلاقي نفس النظام، هو نفس السطر اللي فات، هو نفس السطر اللي احنا فيه دوت. الاختلاف الوحيد بس اللي حصل معانا ان احنا تحت كان عندنا 3 زوايا و3 فراغات، هنا عندي 3 زوايا وعندي 6 فراغات. ليه 6 فراغات يا رندا؟ لان عدد الفراغات بتاعي زاد، كل سلسلتين بعملهم من تحت بيزودوا لي عدد الفراغات اللي فوق. هكمل الراوند دوت زي الراوند اللي تحت بالظبط بنفس الطريقه اللي شرحتها معاكم، وهرجع لكم نعمل اخر راوند مع بعض. رجعت لكم تاني بالشكل ده، خلاص خلصت الراوند رقم 4 او السطر رقم 4. في النهايه طبعا بعد ما عملت ال4 سلاسل هقفل بمنزلقه في اول سلسله ارتفاع هنا. بعد كده هنمشي بمنزلقة زي ما احنا شايفين، احنا في المكان ده خلاص بنقفل بمنزلقة. همشي بمنزلقة هنا وبمنزلقة هنا، وفي تالت عمود انا طبعا عملت فوق منه المنزلقة هرتفع سلسلة واشغل غرزة حشو، وهنروح نشتغل في الفراغ اللي هيقابلني على طول اللي هو دوت. هنشتغل 7 عمود بلفة ونقفل بمنزلقة في تالت عمود موجود عندي هنا اهو، وهكمل بنفس الطريقة. قبل بس نقفل بمنزلقة هنا، وهمشي بمنزلقة. المفروض هو تالت عمود عندي هنا، انا قفلت على طول في انا قفلت هنا. هرتفع سلسلة واحدة وهقفل غرزة حشو، هدخل واشتغل غرزة حشو، مش هرتفع حاجة بعد غرزة الحشو، وهلف الخيط على الابرة واروح للفراغ ده اشتغل 7 عمود بلف بدون ارتفاعات. ادي 1 2 3 4 5 6 7. بعد ال7 هروح لتالت عمود كده، 1 2 3، وهقفل بغرزة حشو. بعد كده هروح للفراغ اللي بعده اهو، هشتغل 7 عمود بلفة، 1 2 3 4 5 6 7. بعد كده هروح لتالت عمود، ادي 1 2 3، ونقفل بغرزة حشو. هيقابلني لسه بردك فراغ عادي، واللي جايه دي الزاوية. هشتغل في الفراغ العادي 7 عمود بلفة، ادي 1 2 3 4 5 6 7. في تالت عمود بنعد ونقفل بغرزة حشو. دي زاوية، هنشتغل فوق الزاوية كام؟ هنشتغل فوق الزاوية احنا تقريبا عدينا 11 غرزة عمود بلفة. دي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 صح. هدخل في الفراغ دوت هعمل 11 غرزة عمود بلفة، ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. بعد ال11 بروح لتالت عمود، 1 2 3، وبقفل بغرزة حشو، وبكمل الراوند بتاعي كله بنفس الطريقة. فوق كل فراغ من الفراغات دي طبعا بقفل في تالت عمود هنا، في كل الاعمدة دي بقفل في تالت عمود، لكن في كل فراغ بشتغل 7 عمود بلفة. لما بوصل للزاوية من الزوايا التلاتة بشتغل 11 عمود بلفة، هرجع 7 7 7، وبقفل طبعا في تالت عمود من كل واحدة فيهم بغرزة حشو، وارجع هنا لما اوصل للزاوية بتاعتي دي هشتغل فيها 11 غرزة عمود بلفة،
وبعد كده هنقفل بغرزة منزلقة. طبعا هرجع لكم في النهاية نقفل المثلث بتاعنا مع بعض. رجعت لكم تاني وبالشكل ده بيكون هو ده مثلث مش مربع، مثلث الجيراني في شكله النهائي. المفروض ان احنا طبعا بنقفل، المفروض احنا بنقفل هنا بغرزة حشو، بس احنا قافلين بغرزة حشو في البداية، يبقى هقفل بغرزة منزلقة في اول غرزة حشو بتقابلني هنا في المكان ده علشان اقفل الشغل بتاعي بالشكل ده. في النهاية بيكون مثلث الجيراني بتاعي، بس طبعا بطريقة جديدة وبشكل حلو، بان احنا بنعمله طبعا الاطار الاخير بتاعه دوت زي ما احنا شايفين. دي كانت فكرة النهاردة، اتمنى يا رب انها تنول اعجابكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب واستنوني في فيديو جديد من وي. بس حابة ان انتوا تشوفوا كمان معايا الفانوس اللي احنا بنعمل منه فرع فوانيس رمضان، نزين بيه المطبخ، نزين بيه طبعا الشقة بتاعتنا. لو حابين تتفرجوا عليه او تشوفوه، هو موجود الفيديو بتاعه في قناة كروشيه مع رندا، قناتي التانية. اتمنى تشرفوني فيها. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب واستنوني في فيديو جديد من وي.